امسى واقلع موت عبد المجيد قد دقني يا جماعه ليت والله اشوفه يوم للبيت يرجع هكذا ما احمل يا عباد انقطاعه فلت الاهل والدنيا وسافر وودع ماش معقول بالنساه ونقلع قناعه قصيده كلمات حسام احمد جار الله الحضام القاه بعد وفاه اخوه المغفور له باذن الله عبد المجيد احمد جار الله الحضام من اهالي رداع بلاد قيفه بعنوان فراق الشقيق يلحنها فايز ابو شمس عزفاء ابو خليل عبد الفرحان رايق حاز بيت مع الحياه تسجيلات الفايز تمام بعد عابد
تواصل مع فايز ابو شمس على هاتف 721-690-400 او 711-115-400.